اسمي فارس وعمري 3 4 5 4. هدول. أنا ما بعرف أكتب ولا بعرف أقرأ، بس ما فيني أقرأ السماء والبحر والشمس. أنا اشتغلت بالفول وبالعرانيس والحمص والأراكيل والبطاطا والبزر ولم المحل بس، وأعطي الأولاد بوظة ببيع بس. ما بعرف أعبي، بس وصيح لمهند. أنا بدي أطلع من حبس البيت، لأن بدي أروح على المدرسة بس.